سيد القاضي، هاي الدعوة الثانية دخلهم؟ خليه نادي عليهم. تفضلوا. تفضل تفضل استريح. تفضل استريح. السلام ورحمة الله. إن شاء الله دعوة الزواج ابني؟ طلاق. أحسن، أريد أخلص منك. على كيفكم ولدي، استهدوا بالرحمن. صار لك قد متزوج؟ شهرين. لا بابا، ترى أبغض الحلال عند الله الطلاق، شوي الاستهداء الله يستهدي. سيدي ططوة. أنت تطو. فتلاحظوا صبر واقفوا. بس سؤال بنتي، شنو معنى كلمة تطو؟ التطو الذكر مع ططوة. حلو. زين ابني، شنو الأسباب اللي دفعتك إنه تطلق البنية؟ سيادة القاضي في دول عينك ما يؤمن بالقضاء والقدر. سيدي راح احكي لك وانت تفسر. والله تفضل. انت القاضي. اول ما تعرفت هي زحفتني. قاعد نحكي بالحمام وقع تليفون وانكسر. هو اثول، اكو واحد يفوت التليفون ويا الحمام، شنو هو صابونه؟ والله غسل عليك، العفو. سكتي يا بنتي، كمل. سيدي انا وياه قاعد نحكي كاميرا، اللابتوب احترق. هو مخليه على الطباخ. يعني اكو واحد يخليه اثول؟ قلت لك اثول على الوالد. لا لا سيدي عوف هاي. زين. رحنا نخطبها. إيه. ام الدم. هي ثولة عمتي في دول عينها. ها؟ نعم عمتي ثولة. تسأل امك. على كل ماكو اشكال، كمل ابني بعد الاسباب هاي غير مقنعة جدا، غير مقنعة، قضاء او قدر. مو واقع لك سيدي. زين. رحنا نتزوج. فد لحظة صبر، واقع الي؟ إيه؟ انت تاخذ باجله؟ قاضي قدامك. واقع لها. 76 سنة قاضي. لا واقع. 25 سنة أنا أحكم. 23 سنة أنا أعطس، بس تحكي؟ سيادة القاضي سؤال، ليش تسجل عمرك؟ أني؟ عمري 32 سنة. سيدي. القاضي الوحيد بالعراق عمره 7 سنين ويحكم. كمل حبيبي. سيدي تزوجتها. بالعرس ابغى ينجلط ومات. هو كان مريض ونفسه دنيا وضارب تشريبان، ايش عليه؟ الوالد كرش. كمل. قبل اسبوعين. قبل اسبوعين عيد ميلادك ولا؟ قبل اسبوعين عيد ميلاده، سجل يمك. بيتنا احترق. اختي احترقت. بس فد لحظة، وين وصلت اختك؟ بيتنا احترق. اي وراها؟ اختي احترقت. اختك احترقت، اي؟ احترقت. زين. خالي احترق. بيبيتي كانت فوق احترقت، طلعناهم بس تراب. سؤال، اختك وبيتكم احترقوا. اي. خالك ايش جابه يمكم؟ خالهم فلش بيته وسكن يمنا. حلو. 3 اشهر، 4 اشهر، لك عيني صار له سنة، محمض على معدتنا. سيادة القاضي طلقني في دول عينك. يلا. طلقني رحمة لوالديك، يستر على عرضك. أنا ما أقدر، هذا أبغض الحلال عند الله. تأجيل، راح. تأجيل. سيدي راح تقرط العشيرة. والله راح تأجيل. تقرط. ابني تأجيل على منا الشهر. خطية المنطقة، سابع جار. تأذى والله سابع. تأجيل ابني، يلا توكل. أنت تاخذ حظك وبختك إن شاء الله. تفضل سيد القاضي. هاي دعوة؟ لا، هذا كتاب اجى من فوق لحضرتك. تفضل ابني، تفضل. والله هذا الكتاب مجلس القضاء الأعلى، أكيد. أنا قبل ما أقرأ أكيد ترقية، هاي دائما يسووها وياك كل 6 أشهر. تم إقالة شنو؟ لك هاي صدق تطوى. لك تطاو. تطاو، تعال بسرعة، وين هذا؟ نعم سيدي. لك وين أنت؟ واقف ورا الباب؟ لا بس هو صح. لك هاي تطوى. لك هاي من جبت؟ طلقني. إيه، الله يبشرك بالخير. قلم. أدري ايش تبوس براس العبد، توخر يا حبيبي. طالق طالق طالق، أقالتني، الله لا يوفقها، الله لا يوفقها.